هلا هلا بالزين، هلا والله بالعصيدة الحساوي. العصيدة دي يا جماعة الخير أكلة الشتاء بالتمر. أنا قايل لك لا تجيب لي يا أبو يوسف، قايل لك لا تجيب لي شيء هنا، حطه برا السيارة وقل لي تعال اخذه، ما نعرف ناكل كذا. ماسك يدك انا تاكل. الله حلوة ان شاء الله عليك بالعافية. قام قام لا تجينا عين، قام. ما ابي والله. قام. اذا ما تبي ابو دويش قام اكل، قام. امشي. يقول العصيده الله يسلمك. العصيده ما تنوكل بمعلقه. طالبك طلب، اكل بس خلي شوي، يعني لا تاكل الدنيا كلها، ترى انا ابي اكل، زين؟ يعني اعرف انه في واحد وياك بس، زين حبيبي؟ انا اقول لك العصيده ما تنوكل. ايه. ابد. ادري بس مالي خلق اغسل اذا اكلت بدين. صبعين. ايه. اثنين بس صبعين. ايه. تغرف لك زي كذا الله يسلمك. ها. وجع. وجع. نص الصحن. بصبعين نص الصحن نروح يا جماعة. لا. ما بيمشي. اقول انا اكل الحق روحك. الحق روحك متجوز صبعين ثاني ما شفته. هذا صبعين. صبعين. شنك تاكل عصيده؟ ذي بصبع. اشوف صبعينك مرة ثانية. شوفهم. يلا راح. هليكوبتر. اكل عليك. اول مرة اشوف واحد ياكل. لا اول مرة اشوف عصيده. اول مرة اشوف عصيده، اول مرة اشوف لقمة الكبر.